اوه والله فرق بسيط. Well, let's see if you bet on the right horse. وراك رايد، حلوة الحركة؟ Our two competitors today belong to كذا. the collection. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم اسحاق. رجعنا لكم بمقطع جديد من The Crew، ومعانا رايد. Welcome رايد. كم. هلا هلا هلا. هلا. Okay، اهم شيء لا هلا تنسونا هلا. بال like والاشتراك. خلينا نبدأ. Okay، وش بنسوي في الحلقة اليوم؟ في playlist جديدة انا ما لعبتها صراحة، قلت اصورها معكم. ما اعرف طبيعة اللعب، ما اعرف شيء، بس اللي عارفه انه في drift، But first, you're gonna have to get to the بس end. هذا اللي اعرفه. شوف drift عندك street racing 2، عندك drift، street racing 2، drift، بس كذا. نشوف كيف طريقة اللعب لأن مختلفة، حتى جايبينه في لايف سميت، جايبينه في لايف سميت تقريبا. Every شفت عليه مقطع. driver gets a dope machine, انا اوريكم. and you will get yours. But first, ما لعبت لايف سميت بعدني، الحين بلعبه، لكن ما من لعب عشان اصور لكم لايف سميت. صح لا رايد؟ إيه، بعدين تشوف الاول. لا لا بعدني ما لعبت. خلينا ندخلكم كاشو شوية، خلينا نشوف الكاشو. لازم ندخل كاشو شوية. دخلت كاشو صح انت رايد؟ سجلت سيارتك؟ لا ما سجلت. سجل لا سجل فايدة. سجل. هي يعطوك جوائز، تواير، تزويد وفلوس و... إيه به. والله. تو بسجل. زين هذه سيارتي، بس اراويكم شكلها. شوف شوف شوف، عندي الكومارو، وعندي هذه الفورد فيكس ار اس، بس ار اكس 3 واجد حلوة صراحة، كلاسيك. الشيء الكلاسيك انا اطيب، اعطيني كلاسيك وخليني وداني كما يقولوا. شوف كيف، ايوه كذا، شوفوا ثلاثة واير خفيف هيك على قريب لون الصبغة، وككشو تحت مسوي له ليتات وربشة. زين اهم شيء، التوربو طالع لك هيك كاش خلك. زين بس وايد خفيفة. اعطونا رايكم تحت في الكومنت من 10. زين رايد، اقول لك رايد طلع على جزيرة واحدة. إيه. والله تو منتبه على فكرة انا ضايفين جزيرة. لحظة لحظة خلينا نفتح الماب اشوف. شوف حبيب واجد واجدين، كلهم هنا يلعبوا، كلهم. حتنا جديدة، لا بلاي ليست جديدة. شوف كيف كل السيارات هنا والله العظيم. خلينا نشوف هذا البلاي ليست، جريد حاجة شيء كذا. What up, everybody? Brian Scotto here from the You run Hooligans, that one, and no? this is the Huh? Gymkhana Grid Masters playlist. ندخل مع بعض ينفع؟ ينفع، لا ينفع. We'll go يا for ما it. ينفع رايد. So, like, لاعبين كل يوم نلعب مع بعض. Listen, though. لا، لا، The crew بس at Motorfest البلاي ليست قصدي. invited us out here to do what Hoonigan does شوف، best. إذا كان في That's تغيير build سيارات، Gymkhana right ما here يستوي. in لكن إذا ما في Columbus. تغيير We سيارات obviously في need a نص driver that's ready to go fast, break a few things along the way. الريس، Before becoming a يستوي proper عادي. Gymkhana driver, you're going to have to master the craft. And that means a bit of workshopping and a lot أوه، فري ستايل. فري ستايل بس درفت. هذا اللي فهمته. Every Gymkhana driver gets a dope machine, and you will get yours. أصلاً أنا ذا كرو ما فيها فري ستايل، لازم فيه فري ستايل. شكله بيضيفوا شوي شوية. واجد أشياء ناقصة. السيارات الكبار. هي والسيارات الكبار. ما في حالة ريسة تعرف. على فكرة بعد في ريس ناقص، كل ذا كرو فيها ريس مال ساعة، هذا ذا كرو ما فيها. إيه. عادي في أي وقت تضيفوه. كل شهر يضيفوا بلاي ليست شكله كذا، نظامهم. اوكي. حلو. انا هذا الشهر ضاف هذا ال playlist، الشهر الماضي ما اعرف اذا ضايفين شيء. قل لك نفذ حركة ال freestyle. okay، لازم تركب فوق هذي ولا تقحم ولا تكك كأنك ذا skating تسوي. زين، سأمنحك كل الحركات، كل حركة نقطة، يعني الحركة نقاط ما نقطة. زين، حقق الهدف عبر انها. Okay، let's go. خليه متوسط، خليه متوسط، نشوف اللعب يعني كيف. قاعدك له. إيه. أيوه. اشتريت هذا الموستانج؟ انا اشتريت هذا واشتريت واحدة غيرها. اشتريت هذا. Looks like you're not the only one working out today. Lots of drivers out to burn rubber. No pressure. There's no need to rush this morning. رحت من زمان يمين. Nice. This guy ahead, Bucks counter will drop. كيف drift معك؟ Is for true Gymkhana masters only. انا ما اعرف ا drift والله، احس تمسك السيارة واجد. That's why I love this place. You have a wrecking ball, and you always have guys to go. ايوه هو صح. بعدني يعني اول race تسخين، هذا تسخين بس. يلا رايد تو هذا ال race تو بيشرخنا رايد. لا انا قاعد يشرخنا وهو بيفوز. Okay. First training session, we're going to rough up the Hoonicorn a bit. We're focusing on Gymkhana essentials, big slides and precision. Get the right amount of points and we move on. كفو رايد كفو. You'll love the next trick. It's the grind rail. To grind these, هنا لازم اضبطه هنا. ايوه حلو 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 حلو. ثانية، لا ضاعت. حلوة حلوة. That's a tire slaying monster. Don't be shy with it. Nice, nice. Hell yeah, that's my driver. First time we installed the grind rail was in Florida. We thought a car doing a skateboard trick. Man, that's got to be cool. And it was. اوه والله فرق بسيط. كم؟ 5 ظني. اشوف من الاول. شوف الاول 200 فرق. والله قايلك فرق بسيط ترى. قايل لك انا، قايل لك ذاك السباق الاول اعطيتك اياه خلاص. انا عارف ترى. شو اللي ذاك الشيء. Okay تختار لها البورش. البورش انا قبل اخترت البورش. انت اخترت وش؟ دودي. البورش انا. The RWB 911 Turbo. It's just a spicy beetle, except this one is really fun. ما جاتك دعوة؟ لا، لكن دخلوني وحدي وامو. ما انت الراس اللي انت. اشوف معاي ولا لا؟ لو معاي ما معاي خلاص بس ذا ريس. معاي. Let's go. You're in a this versus that event. The guys and I do and see which one is the fastest. We only compare cars for the fun of it. Don't worry if you lose. But let's see if you bet on the right horse. وراك رايد. حلوة الحركة؟ Our two competitors today belong to the collection of Volkswagen nerds. These cars are حركات بركات علينا ترى رايد. يا رب يجيبني والله في الخط. anxious to be honest. Don't crash yours, please. I'll tell Gary the same thing. والله تجيبني في الخط سيارتك تمشي. شو السواقة؟ ما اعرف سوق. رايد ملزق الله يصبر. هلا والله رايد. الاودي شكلها احسن. This race is like seeing a Jack Ferdinand Porsche fighting انا يوم رحت داخل سباق هذا August Bork in مشرع the ما اشوفه في الخريطة. يمكن مقرنا شوي اصعب يعني. In the red corner, the 965 Turbo. كم تمشي؟ All right, 315 18 شيء كذا جبتها اخر شيء. Porsche DNA. توصل 300 مالي. لا الاودي شكلها والله تسرع. You're probably wondering, why لك a دوس chopper? اسحاق بس. You'll find out soon. هاي. لازم غلط. ساعدتك ها ساعدتك. شكرا شكرا هاي شكرا. حاول. خلاص خلاص لازم تسوي حركات، لو ما سويت حركات ينقص. الله الله ايفولوشن، والله ايفولوشن فنان ترى. You're وش؟ lucky to find this Evo in this area. It's quite rare in the US, so I had to jump on it. I've told Ron Vehicle and the helpful. team. إيه، لا الدعم يعني. Hands on. عادي اذا توصل بس تمشي يعني في الحارة. And what's more, زحمة. we've got a sunset and great sound. Everything's smiling on us. Chill out a bit. اي اي. لا دعمت والله. انا اسوق كذاك احسن. دعمت انت بعد؟ لا لا. شفت السيارة جاية على الصوب قلت يمكن دعمت. صوت ليفو. جاوز. لحقته بعدني. عدني لحقته. كسر القامة. خليك قانوني شوية. You see, this car It is. doesn't look like much. Just look at the interior. No frills. يزودها يخليها هذيك السوداء. فنانة لكن يعطونا اياه في النهاية. ولا ما هي؟ هي لا؟ هي هي. اخ متكنسل جايبنها. عادي اصلا عادي شوية بس كنت اقرب اشوف، يعني برك ما إيه، يعني البوني تتحمل بنفر يعني كذا. تو تو تو. Second training session. Nobody at dawn. We've got the playground to ourselves. Last round, so I don't want to see one stick standing. كيف؟ All right, you dizzy yet? Should be. والله ما اعرف. زين معاك قريبين بعض ترى نحن. انا نقاط الصفر. كيف؟ ايه بين نقاط. والله نقاط الصفر. وقاعد ادافع الساعة. 3000. لا صفر. وابوي. والله طلع لي صفر. كذا. والله ما اعرف. ايه ذكروا. هلا. توبي. عامل كبار. بيعطيني مسافات. So the Motorfest side, all right. رهان مو زي ما قال سيف. سوبر. اها قاعد هذه ما تمشي السيارة. لا تمشي. Checkpoint missed، checkpoint missed. عيدة؟ لا لا لا، قريب قريب. It's pathetic. It's a bit of an exaggeration, but I really like the concept of this race. تمشي انت الأول؟ شبه الأول. شبه الأول أنا. ما يسمع تدخلنا فك ذاك رايت. كصلي. You just passed the Camaro. I'll give you $100. تعال. All right, forget that. Damn, maybe I should have bet on the truck. Nope, you didn't hear a thing. Wasn't me. جالس اكنسل لك اياها شويه. ادعمه منه ومنه عشان تجي انت. ما انت محتاج واصل. طبعا انت الاول قصان. وطيبات عجب. حبيبي والله فنان بيك والله. الله ادخل الدرفتات ادخله. هذه يقصد البوت. 60 feet 60 feet. Even had it 3D printed. Not a cockfight. We agree, but let it be said. اوه يا درفت. والله يطربك والله. استمتعت فيه والله، شكله بيشطيه. اذا ما ربحت اشطيه. 3100 reasons to bow out. You made the right choice. Well done. Okay ال race اللي بعده. Let's go. اللي كيف نزلت فوقه. That makes me happy. رايد وحش انت. Precision strike is up next. Remember to adapt your speed and throw your car before the first step. You can either settle for روح انت كي قص. or try to impress مالك انت. by doing as many tricks as possible. Not forgetting to blow up your opponents, of course. ما جليتين. روح رايد روح. Slide left, then slide right. روح من تحت انا. Narrow and dangerous. Perfect. هي ذي اللي طوفتها. صوبة ذي. We've got lightning, red neon lights, and the Hoonitron. It's a blast. Just what we're looking for in ايزي تجميع بالسيارة والله. Unique atmosphere. عندنا سريع على طوفت دعاية طاف طاف. انت وراك انا مرة. لا تفكر تغلط. غلط. لا. ما لفيت سيد. ادخل. ما تكمل الأخيرة. شوية باقي لها. Challenge before I give you the keys to the house. Let me clarify. حس البداية فيه وينهي فيه، لأن بعد هذا خلاص الايفولوشن، انت تسوق الايفولوشن يعطيك اياها. مستفيجة هي ايها معطينا اياها ندوس. وش تو انا ما فهمت شيء. ما بتجيب نقاط. بس كذاك. Beat my score. You really think you can do it? دوار حبيبي. Use all the elements. Grind, donut. دوار لا نهاية. ما سيارتي. نغير شوية. صناعي. اوب قفزة ما اعرف فين رحت. خذ من هنا، اضغط بوس من هنا. لا. اسوي لها سكيتنج ذي انا. Only 30 seconds left. ما طايح يضبط درفت هنا. Only 25 seconds left. ما طايح يضبط الدوار داخل. برا فنان. هذا ريس الايفولوشن. يلا هو ذا اللي سقناه اول، نجيبه حاله. تو لا عننا يقول قربوه. ستريت ريسنج اظني، لان اعطونا ذكله الباكج مال الدرفت، باقي ستريت ريسنج ما عندنا. هو ذا السيارة 200 200، لان ستريت ريسنج 2 ودرفت بس كله البلاي ليست. This is what you've been waiting for, isn't it? Yeah. To become a Gymkhana master. اقول لك جبناها عشان يعدلها. يسوي لها عباي نشوف. ايوه من اسمه. ايوه. خلينا نشوف فتح كيف. الله ايفولوشن طرب. Let's go. Your car, your moment, your Gymkhana. And I'm not going to be holding your hand for this one. Just do what you have learned. ما يمسك البريك. الو هنا. زادني رايد، زادني. All the way to get the dopest shots we can get. ابا يا اخي استوي تعمر بيك. Turn it to the rim هاي. and jump your كل هندي كل هندي. تصوق انك رايد. لا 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 رايد، هدي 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 رايد، هدي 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 رايد. اللي دعمت دخل هنا من النص. الو هنا. ما تعرفون الشارع والله. دقيت. اسمع في راسك وامو. خشيت بالتنكر. لا. فنان فنان والله، فنان ايفولوشن. لا اله الا الله، دعمت في بيب فوق اتوقع. معلم يكتم والله، صوته رهيب. You're gonna love what's beyond the lighthouse. من الشارع. ايه ايه طيران. اوه يا That was a close call. حقيقة ويا. ايه. الو. Come on, هنا. اقول لك تضغط RT ولا انا الدائرة. والله دعمت. This giant pineapple needs its 360. It مو باغي deserves ندرفت. ما نص الدائرة. اي والله. فنان دي درفت فيه. هذا تضغط brake انت. ما احتاج تسحبها. اسحب هذا حق شاد حيلي. هاي دعمت كل شيء في الحياة. شفتوا؟ قست قلبه بذاك مسمار. I need intravenous. أربعة واير ذاك الكبار مونستر. إيه. شفتهم إيه، ذا؟ في النص حصل واحد دوار. ايه او شوفه. That's it. إيه. Gymkhana mastery. قال لك انه في بيجيبوا شيء. اي الدرب. ما اعرف، انت تعرف؟ انا بس ادور. ما جبت هذه. انا جبت ثلاث. اثنين ثلاثة وربع ونص. خذ. اجى الوقت يا والله يفوز صراحة على ايفولوشن ادب. دقدقة السيارة. لا مدغدغة بس متكسر القامة راح اللون. عطنا الايفولوشن. ما اسمع صوته. شغل شغل. اوكي تروح تشيل ذاك. في سلامته. اوكي الى هنا وصلنا نهاية المقطع، لا تنسونا باللايك والاشتراك. اتمنى انكم استمتعتوا معانا اهم شيء في هذا المقطع. اقول لكم سلام.